هل سبق لك أن أقمت في فندق ثم اكتشفت أن المكان الذي تنام فيه يحمل تاريخا مليئا بالموت والغموض؟ هل تخيلت يوما أن فتاة تدخل أحد الفنادق بكامل صحتها ثم تختفي دون أن يراها أحد، وبعد أسابيع يعثر عليها داخل خزان المياه الذي يشرب منه جميع النزلاء؟ قد تبدو هذه القصة وكأنها سيناريو لفيلم رعب هوليوودي، لكن الصادم أن كل ما ستسمعه حدث بالفعل. هذه ليست قصة أشباح من نسج الخيال، وليست رواية بوليسية كتبها مؤلف يبحث عن الإثارة، بل هي واحدة من أشهر القضايا الحقيقية التي هزت العالم وأشعلت مواقع الإنترنت لسنوات طويلة، حتى أصبحت مادة لمئات البرامج الوثائقية وآلاف الفيديوهات وملايين التعليقات التي حاول أصحابها الإجابة عن سؤال واحد: ماذا حدث لإليزا لام؟ كيف اختفت فتاة تبلغ من العمر 21 عاما داخل فندق مليء بالكاميرات والعاملين؟ ولماذا ظهرت في آخر تسجيل لها داخل مصعد الفندق وهي تتصرف بطريقة حيرت العالم بأكمله؟ وكيف انتهى بها الأمر داخل خزان مياه ضخم فوق سطح المبنى؟ وهل كانت هناك جريمة أم أن الأمر كان مجرد حادث مأساوي؟ ولماذا ما زال كثير حتى اليوم يرفضون الرواية الرسمية لما حدث؟ كل هذه الأسئلة سنجيب عنها، لكن كما بدأت القصة تماما، بل ربما قبل أن تبدأ، لأن فهم ما حدث لإليزا لام يتطلب أولا أن نتعرف على المكان الذي اختارت الإقامة فيه، مكان يحمل تاريخا طويلا من المآسي والجرائم والانتحار، حتى أصبح اسمه وحده كافيا لإثارة القشعريرة لدى كل من يعرف قصته. الفندق الذي ارتبط اسمه بالموت. في قلب مدينة لوس أنجلوس بولاية كاليفورنيا الأمريكية افتتح فندق سيسيل عام 1924. عندما افتتح الفندق لأول مرة كان الهدف منه أن يكون فندقا فاخرا يستقبل السياح ورجال الأعمال والمسافرين القادمين إلى المدينة، لكن السنوات لم تسر كما كان يتوقع ملاكه، فمع مرور الوقت بدأت المنطقة المحيطة بالفندق تتغير تدريجيا، خاصة بسبب قربه من حي سكيد رو، أحد أكثر الأحياء شهرة في الولايات المتحدة بالفقر والتشرد وتعاطي المخدرات وارتفاع معدلات الجريمة. ومع تغيير طبيعة المنطقة تغيرت أيضا طبيعة الفندق، فتحول شيئا فشيئا من فندق راق إلى مكان يقصده أشخاص يعيشون ظروفا قاسية إلى جانب وجود مجرمين ومدمني مخدرات ومشردين وأشخاص يحاولون الاختباء من ماضيهم. ومع مرور العقود أصبح اسم فندق سيسيل يرتبط بحوادث مأساوية متكررة، فقد شهد الفندق ما لا يقل عن 16 حالة وفاة غامضة وانتحار، وهو رقم جعل كثيرين يصفونه بأنه أحد أكثر الفنادق إثارة للرعب في الولايات المتحدة. لكن الأمر لم يتوقف عند هذا الحد، وقد أقام داخل الفندق 2 من أشهر القتلة المتسلسلين في التاريخ الأمريكي. أولهما كان ريتشارد راميريز المعروف بلقب المطارد الليلي، والذي أرعب ولاية كاليفورنيا بسلسلة من جرائم القتل والاعتداءات خلال ثمانينيات القرن الماضي. كما أقام فيه أيضا السفاح النمساوي جاك أونترفيجر الذي ارتبط اسمه هو الآخر بسلسلة من جرائم القتل. كل هذه الأحداث جعلت اسم فندق سيسيل يكتسب سمعة سيئة للغاية، حتى قبل سنوات طويلة من وصول فتاة كندية تدعى إليزا لام، ولم يكن أحد يتوقع أن تصبح قضيتها أشهر قضية ارتبطت بهذا الفندق على الإطلاق. ففي شهر يناير من عام 2013 وصلت إلى مدينة لوس أنجلوس فتاة كندية تبلغ من العمر 21 عاما تدعى إليزا لام. كانت طالبة جامعية شابة جاءت إلى الولايات المتحدة في رحلة سياحية بمفردها ضمن جولة كانت تخطط لها على امتداد الساحل الغربي. اختارت الإقامة في فندق سيسيل، ولم يكن هناك ما يشير إلى أن هذه الرحلة ستتحول إلى واحدة من أكثر القضايا غموضا في العصر الحديث. كانت إليزا تحرص طوال رحلتها على التواصل مع والديها بصورة يومية، كانت ترسل لهم رسائل وتطمئنهم باستمرار على أحوالها، وهو أمر اعتادت عليه طوال رحلتها. لكن في 31 من يناير عام 2013 انقطعت الاتصالات فجأة، لم تصل أي رسالة ولم يأتي أي اتصال، اختفت إليزا تماما. شعر والداها بقلق شديد، وبعد أن تأكد أن الأمر ليس مجرد تأخير عادي
أبلغ شرطة لوس أنجلوس باختفاء ابنتهما. بدأت الشرطة على الفور تحقيقاتها. قام المحققون بتفتيش الفندق واستجوبوا العاملين، واستخدموا الكلاب البوليسية في محاولة للعثور على أي أثر يقود إلى مكان إليزا. ولم يقتصر البحث على داخل الفندق فقط، بل وصل أيضا إلى سطح المبنى، ومع ذلك لم يعثروا على أي دليل ولا أي أثر ولا أي علامة تشير إلى المكان الذي اختفت فيه الفتاة. مرت الأيام وكانت القضية تزداد غموضا، ولم يكن أحد يعلم أن الدليل الذي سيغير مجرى التحقيق بالكامل كان محفوظا داخل كاميرا مراقبة صغيرة في أحد مصاعد الفندق. بعد أسبوعين كاملين من البحث الذي لم يسفر عن أي نتائج، قررت شرطة لوس أنجلوس نشر تسجيل كاميرا المراقبة داخل مصعد الفندق، على أمل أن يتعرف أحد على أي شخص ظهر في التسجيل أو يلاحظ تفصيلا يساعد في معرفة ما حدث لإليزا. لكن ما شاهده الناس في ذلك الفيديو لم يساعد فقط في البحث عنها، بل حول القضية إلى واحدة من أكثر ألغاز الإنترنت شهرة في التاريخ. بعد مرور أسبوعين كاملين من البحث دون أي نتيجة، وجدت شرطة لوس أنجلوس نفسها أمام طريق مسدود. لم تكن هناك أي مطالبات بفدية، لم تظهر أي أدلة تشير إلى وقوع جريمة واضحة، ولم تستطع عمليات التفتيش المكثفة داخل الفندق أو خارجه أن تكشف أين ذهبت إليزا لام. وفي محاولة أخيرة للحصول على أي خيط جديد، قررت الشرطة نشر مقطع مصور التقطته إحدى كاميرات المراقبة داخل مصعد فندق سيسيل. كان الهدف بسيطا، ربما يتعرف أحد على شخص ظهر في الفيديو، ربما يلاحظ أحد شيئا لم ينتبه إليه المحققون، وربما يقود ذلك إلى العثور على الفتاة المفقودة. لكن ما حدث كان مختلفا تماما.
فبدلا من أن يحل الفيديو اللغز خلق لغزا أكبر، وخلال ساعات قليلة فقط بدأ المقطع ينتشر على الإنترنت بسرعة هائلة شاهده ملايين الأشخاص حول العالم. ثم تحولت اللقطات إلى مادة للتحليل والتكبير وإعادة التشغيل والإبطاء، وأصبحت كل ثانية فيه محل نقاش لا ينتهي. ولسنوات طويلة ظل هذا الفيديو واحدا من أكثر مقاطع كاميرات المراقبة غموضا في تاريخ الإنترنت. فماذا أظهر الفيديو؟ يبدأ التسجيل بدخول إليزا لام إلى مصعد الفندق. في تلك اللحظة لم يكن يبدو عليها أنها مصابة بأي إصابة جسدية، ولم يكن يظهر في المقطع أي شخص آخر داخل المصعد، لكن بعد ثوان قليلة بدأت تتصرف بطريقة أثارت دهشة كل من شاهد التسجيل. أولا الضغط على الأزرار، فبمجرد دخولها إلى المصعد بدأت إليزا بالضغط على عدد كبير من أزرار الطوابق دفعة واحدة، لم تضغط زرا واحدا ولم تختر طابقا محددا، بل أخذت تضغط مجموعة كبيرة من الأزرار بسرعة. ومع ذلك ظل باب المصعد مفتوحا، لم يغلق ولم يبدأ المصعد بالحركة، وكأن شيئا ما كان يمنعه من العمل. وهذه كانت أول نقطة أثارت استغراب المشاهدين. لماذا ظل باب المصعد مفتوحا رغم مرور الوقت؟ ولماذا لم يتحرك المصعد رغم ضغطها على الأزرار؟ فبعد لحظات تحركت إليزا فجأة إلى أحد أركان المصعد، بدت وكأنها تحاول أن تجعل جسدها غير مرئي لمن يقف خارج الباب. كانت تلتصق بجدار المصعد، ثم تميل برأسها قليلا لتنظر إلى الممر، ثم تعود بسرعة إلى الداخل، ثم تكرر الأمر مرة أخرى. خرجت برأسها بحذر ونظرت يمينا ثم يسارا، ثم عادت مرة أخرى إلى مكانها. كانت حركاتها تؤهي وكأنها تخشى شيئا ما أو شخصا ما، وكأنها كانت تراقب الممر في انتظار أن يبتعد من كانت تعتقد أنه يقف بالخارج. ولكن كاميرا المراقبة لم تظهر أي شخص، لم يظهر أحد يدخل إلى إطار الصورة، ولم يظهر أي شخص يقترب من المصعد. ورغم ذلك استمرت إليزا في التصرف وكأن هناك من يراقبها أو يلاحقها. بعد لحظات من التردد خرجت إليزا من المصعد، لكنها لم تغادر المكان مباشرة، بل وقفت خارج الباب مباشرة في الممر، ثم بدأت تقوم بحركات غريبة بيديها. كانت تحرك أصابعها بطريقة ملتوية وغير مألوفة، تمد يديها ثم تحرك أصابعها في اتجاهات مختلفة، ثم تعيد الحركة مرة أخرى. بدأت تلك الحركات بالنسبة لكثير من المشاهدين وكأنها تتحدث مع شخص يقف أمامها، أو كأنها تشرح شيئا لشخص لا تستطيع الكاميرا رؤيته. واعتبر آخرون أن حركاتها كانت عشوائية تماما ولا يمكن فهم معناها، لكن المؤكد أن تلك اللقطات كانت كافية لتفتح الباب أمام مئات النظريات. فبعد لحظات قليلة ابتعدت إليزا عن باب المصعد وصارت خارج إطار الكاميرا واختفت تماما ولم تظهر مرة أخرى أبدا. والأمر الذي زاد من غموض المشهد أن باب المصعد الذي ظل مفتوحا طوال وجودها داخله أغلق بعد مغادرتها مباشرة، ثم بدأ المصعد يعمل بصورة طبيعية، وكأن العطل الذي منع الباب من الإغلاق قد انتهى فجأة في اللحظة التي اختفت فيها إليزا. وهنا بدأت موجة هائلة من الأسئلة: هل كانت تهرب من شخص؟ هل كانت تتحدث مع أحد خارج زاوية التصوير؟ أم هل كانت تعاني من حالة نفسية؟ أم أن هناك شيئا آخر لم تستطع الكاميرا تسجيله؟ بعد نشر الفيديو لم يعد الأمر مجرد قضية اختفاء، بل تحول إلى ظاهرة عالمية امتلأت المنتديات ومواقع التواصل الاجتماعي بملايين التعليقات. بدأ البعض يحلل كل إطار من الفيديو، وقام آخرون بإبطاء سرعة المقطع إلى أجزاء من الثانية، وحاول آخرون تعديل الإضاءة والتباين أملا في اكتشاف شخص أو شيء لم يظهر بوضوح. وخلال وقت قصير ظهرت عشرات النظريات. قال بعضهم إن إليزا كانت تهرب من شخص يختبئ خارج زاوية الكاميرا، ورجح آخرون أنها كانت ضحية جريمة لم تكتشف تفاصيلها بعد. بينما ذهب البعض إلى تفسيرات خارقة للطبيعة، مدعين أن الفندق نفسه مسكون، وأن ما حدث كان مرتبطا بالأحداث الغامضة التي اشتهر بها عبر تاريخه. ومع انتشار هذه النظريات
تضاعف الاهتمام العالمي بالقضية، وأصبح اسم إليزا لام واسم فندق سيسيل يتصدران الأخبار ومحركات البحث في مختلف أنحاء العالم. لكن بينما كان الجميع منشغلين بتحليل فيديو المصعد، كان هناك داخل الفندق أمرا آخر أكثر رعبا يتكشف تدريجيا. في 19 من فبراير عام 2013، أي بعد 19 يوما كاملا من اختفاء إليزا، بدأت شكاوى نزلاء الفندق تزداد بصورة لافتة. في البداية اشتكى البعض من أن ضغط المياه داخل الفندق أصبح ضعيفا، كان الماء يخرج من الصنابير ببطء شديد وكأن هناك شيئا يعيق تدفقه. لكن المشكلة لم تتوقف عند ذلك. بدأ بعض النزلاء يلاحظون أن لون المياه لم يعد طبيعيا، كانت المياه تخرج بلون داكن يثير الريبة. ثم جاءت الشكوى الأكثر إثارة للإشمئزاز. قال عدد من النزلاء إن للمياه طعما غريبا ورائحة مقززة لا يمكن تحملها. في تلك اللحظة لم يكن أحد يعلم أن كل من استخدم تلك المياه أو استحم بها أو شرب منها كان على وشك معرفة الحقيقة التي ستصدم العالم. بعد تزايد الشكاوى لم يعد أمام إدارة الفندق سوى البحث عن سبب المشكلة. تم إرسال أحد عمال الصيانة إلى سطح الفندق لفحص خزانات المياه الرئيسية التي تغذي المبنى بالكامل. كان فوق السطح عدد من خزانات المياه الضخمة، وكان من بينها خزان رئيسي يبلغ ارتفاعه نحو 240 سنتيمترا. بدأ العامل يفحص الخزانات واحدا تلو الآخر، ثم اقترب من أحدها، رفع الغطاء، وفي اللحظة التي نظر فيها إلى الداخل كانت الصدمة. داخل خزان مياه الشرب الرئيسي كانت جثة إليزا لام. وجدها ميتة داخل الخزان وكانت عارية تماما. أما ملابسها فقد كانت تطفو بجوار جسدها داخل المياه. تحولت عملية البحث عن فتاة مفقودة إلى تحقيق في وفاة غامضة، وانتشر الخبر في جميع وسائل الإعلام العالمية خلال ساعات قليلة. وأصبح السؤال الذي يشغل الجميع لم يعد أين اختفت إليزا، بل أصبح كيف وصلت إلى داخل خزان المياه أصلا. فمنذ اللحظة التي أعلن فيها العثور على جثة إليزا لام بدأت موجة جديدة من الأسئلة، ولم تكن تلك الأسئلة مجرد فضول عادي، بل كانت نقاط حقيقية حيرت المحققين وأشعلت الإنترنت ودفعت آلاف الأشخاص إلى طرح نظريات مختلفة. وكانت هناك 4 أسئلة رئيسية ظل الناس يتداولونها لسنوات. كيف وصلت إلى سطح الفندق؟ كان المعروف في ذلك الوقت أن باب السطح كان مقفلا، وليس هذا فقط، بل كان مزودا بنظام إنذار. وبحسب المعلومات التي انتشرت في بداية القضية، فإن فتح باب السطح كان يؤدي إلى إطلاق إنذار يسمعه العاملون داخل الفندق. وهنا ظهر السؤال: إذا كان باب السطح مقفلا ومحميا بإنذار، فكيف تمكنت إليزا من الوصول إلى السطح دون أن يلاحظها أحد؟ ولماذا لم يسمع أحد صوت الإنذار؟ فأما السؤال الثاني: كيف تمكنت من الوصول إلى قمة خزان المياه؟ حتى إذا افترضنا أنها استطاعت الوصول إلى سطح الفندق، فما زال هناك سؤالا آخر أكثر تعقيدا. الخزان الذي وجدت داخله لم يكن منخفضا على الأرض، بل كان خزانا ضخما ومرتفعا، ولم تكن توجد سلالم عادية تؤدي بسهولة إلى قمته بحيث يتمكن أي شخص من الصعود إليه دون عناء. لذلك تساءل كثيرون: كيف استطاعت فتاة بمفردها أن تتسلق إلى أعلى الخزان؟ وهل كان هناك شخص آخر ساعدها؟ أما السؤال الثالث: كيف أغلق غطاء الخزان؟ وهذا كان السؤال الذي اعتبره كثيرون أكثر الأسئلة غموضا. فعندما انتشرت المعلومات الأولى عن القضية، قيل إن خزان المياه كان مغلقا وكان غطاؤه ثقيلا. وهنا بدأ الجميع يطرح السؤال نفسه: إذا كانت إليزا دخلت الخزان بنفسها، فكيف عاد الغطاء إلى مكانه؟ وكيف يمكن لشخص موجود داخل الخزان أن يغلق الغطاء الثقيل على نفسه من الخارج؟ هذا السؤال تحديدا أصبح واحدا من أكثر النقاط التي استند إليها أصحاب نظريات المؤامرة. السؤال الرابع: لماذا كانت عارية؟ عندما أعلن المحققون أن الجثة عثر عليها بدون ملابس بينما كانت الملابس تطفو بجوارها داخل الخزان، ازدادت الحيرة. لماذا خلعت ملابسها؟ هل أجبرها أحد على ذلك؟ أم هل حدثت مقاومة؟ أم أن هناك سببا آخر؟ كان هذا السؤال أيضا من أكثر الأسئلة تداولا، لأنه بدا غير منطقيا بالنسبة لكثير من الناس. مع وجود هذه الأسئلة الأربعة دون إجابات واضحة في الأيام الأولى،
انفجرت مواقع الإنترنت بالنظريات. قال البعض إن الفندق مسكون، وإن ما حدث لإليزا كانت نتيجة ظاهرة خارقة للطبيعة. واستند أصحاب هذه النظرية إلى التاريخ المظلم لفندق سيسيل وما ارتبط به من جرائم وانتحارات وإقامة عدد من القتلة المتسلسلين داخله، بينما رأى آخرون أن إليزا كانت ضحية جريمة قتل متقنة، وأن القاتل نجح في إخفاء كل الأدلة. وذهب آخرون إلى نظريات أكثر غرابة تحدثت عن مؤامرات وتجارب سرية وأحداث لا يمكن تفسيرها بالمنطق. ومع مرور الوقت أصبحت القضية واحدة من أكثر القضايا التي تمت مناقشتها على الإنترنت. كانت هناك آلاف الفيديوهات وملايين التعليقات ومئات التحليلات التي حاول أصحابها تفسير ما حدث، لكن وسط هذه النظريات كان فريق التحقيق يواصل عمله بعيدا عن الضجيج. كانت الشرطة تجمع الأدلة، وكان الطب الشرعي يفحص الجثة، وكان المحققون يعيدون مراجعة كل تفصيلة في القضية. ولم يكن الهدف إثبات نظرية معينة، بل الوصول إلى الحقيقة مهما كانت صادمة أو مختلفة عما يتخيله الناس. وبعد انتهاء الفحوصات الطبية وتحليل الأدلة والاستماع إلى الشهود، بدأت الصورة تتغير تدريجيا. فالنتائج التي خرج بها التحقيق الرسمي لم تتحدث عن أشباح، ولم تتحدث عن جن، ولم تتحدث عن مؤامرة، بل قدمت تفسيرا مختلفا تماما استند إلى الأدلة الطبية وتقارير الطب الشرعي وإعادة فحص مسرح الحادث. ولكن هل كانت تلك الأدلة كافية للإجابة عن جميع الأسئلة التي حيرت العالم؟ هذا ما سنعرفه في الفصل الأخير عندما نراجع خطوة بخطوة ما توصل إليه التحقيق الرسمي، وكيف حاول المحققون تفسير كل لغز من الألغاز الأربعة التي أشعلت هذه القضية. الحقيقة كما توصل إليها التحقيق الرسمي. بعد أسابيع من التحقيقات وجمع الأدلة وفحص مسرح الحادث وإجراء تشريح الجثة وتحليل العينات، أعلنت السلطات نتائجها الرسمية. وكانت المفاجأة أن القضية أغلقت رسميا باعتبار أن سبب الوفاة هو غرق عرضي. وبحسب نتائج التحقيق لم تعثر شرطة لوس أنجلوس على أي دليل يشير إلى وجود اعتداء جنائي أو قتل عمد أو تدخل شخص آخر في وفاة إليزا لام. لكن إعلان النتيجة وحده لم يكن كافيا، لأن الأسئلة التي حيرت العالم ما زالت قائمة. ولذلك بدأ المحققون مدعومين بتقارير الطب الشرعي والأدلة التي جمعت أثناء التحقيق في تفسير كل نقطة أثارت الجدل منذ بداية القضية. أولا، المرض النفسي الذي كانت تعاني منه إليزا. فخلال التحقيق كشفت عائلة إليزا لام للشرطة أن ابنتهم كانت تعاني من اضطراب ثنائي القطب الحاد، وكانت تخضع للعلاج باستخدام أدوية نفسية تساعدها على السيطرة على حالتها. كما أوضحت العائلة أنها كانت تعاني أحيانا من نوبات شديدة من الهلع ومن أعراض ارتياب أو ما يعرف بالبارانويا، وهو اضطراب قد يدفع المصاب إلى الاعتقاد بأن الآخرين يراقبونه أو يلاحقونه رغم عدم وجود دليل على ذلك. كانت هذه المعلومات نقطة محورية في التحقيق، لأنها دفعت المحققين إلى إعادة مشاهدة فيديو المصعد من منظور مختلف. ثانيا، تقرير السموم. بعد الانتهاء من تشريح الجثة أجري فحص السموم، وأظهرت النتائج أن إليزا كانت قد توقفت عن تناول أدويتها النفسية قبل أيام من وفاتها. ورأى المحققون أن هذا التوقف المفاجئ عن العلاج قد يكون تسبب في دخولها في نوبة ذهانية حادة. وبحسب هذا التفسير فإن الشخص الذي يمر بمثل هذه النوبة قد يرى أو يعتقد أشياء لا وجود لها في الواقع، وقد يشعر بأن أحدا يطارده أو يراقبه. وهنا عاد المحققون إلى تسجيل كاميرا المصعد، وبالنسبة لهم فإن السلوك الذي ظهر في الفيديو أصبح أكثر قابلية للفهم، فالضغط على عدد كبير من الأزرار والاختباء في زاوية المصعد والنظر المتكرر إلى الممر يمينا ويسارا ثم الخروج بحذر، كل ذلك قد يتوافق مع شخص يعتقد أنه يهرب من أشخاص موجودين في ذهنه فقط وليسوا موجودين في الواقع. وبحسب هذا التفسير فإن إليزا ربما كانت تعتقد بالفعل أن هناك من يطاردها رغم أن كاميرا المراقبة لم تظهر أي شخص آخر. ثالثا، كيف وصلت إلى سطح الفندق؟ كان هذا أحد أكثر الأسئلة التي أثارت الجدل منذ بداية القضية، وقد اعتاد كثيرون أن الوصول إلى السطح مستحيل بسبب الباب المقفل ونظام الإنذار، لكن أثناء التحقيق تبين وجود سلالم حريق خارجية
تقع في الجزء الخلفي من المبنى، ولم تكن تلك السلالم محمية بنفس نظام الإنذار المرتبط بباب السطح الرئيسي، وبناء على ذلك خلص المحققون إلى أن إليزا استطاعت الوصول إلى السطح عبر تلك السلالم الخارجية دون أن يؤدي ذلك إلى إطلاق أي إنذار داخل الفندق. وبذلك رأى فريق التحقيق أن واحدة من أكثر النقاط غموضا في القضية أصبحت قابلة للتفسير. رابعا، لغز غطاء خزان المياه. ظل هذا السؤال لسنوات طويلة واحدا من أهم الأسباب التي دفعت كثيرين إلى رفض الروايات الرسمية. فإذا كانت إليزا دخلت الخزان بنفسها فكيف أغلق الغطاء؟ لكن أثناء التحقيق ظهرت معلومة غيرت الصورة بالكامل، وقد اعترف عامل الصيانة الذي عثر على الجثة أمام المحققين بأنه عندما صعد إلى سطح الفندق لفحص الخزان وجد الغطاء مفتوحا بالفعل، وأوضح أنه أخطأ في تقريره الأول عندما ذكر أن الغطاء كان مغلقا. وبحسب التحقيق فإن هذا الخطأ البشري في التقرير الأولي لعب دورا كبيرا في انتشار نظريات المؤامرة، إذ بنى كثير من الناس استنتاجاتهم على معلومة لم تكن دقيقة منذ البداية. وبمجرد تصحيح هذه النقطة أصبح تفسير وصول إليزا إلى داخل الخزان أكثر اتساقا مع الأدلة التي توصل إليها المحققون. خامسا، لماذا كانت بلا ملابس؟ كان هذا السؤال من أكثر الأسئلة التي حيرت الرأي العام، لكن التحقيق قدم تفسيرا طبيا لهذه النقطة. أوضح المحققون أن بعض ضحايا الغرق خاصة في المياه الباردة قد يمرون بظاهرة طبية تعرف باسم خلع الملابس المفارق، وتحدث هذه الظاهرة نتيجة الانخفاض الشديد في درجة حرارة الجسم، وفي بعض الحالات يشعر المصاب فجأة بإحساس وهمي بسخونة شديدة فيبدأ بخلع ملابسه رغم أن جسمه في الحقيقة يفقد حرارته بسرعة. كما أشار التحقيق إلى احتمال آخر، وهو أن الملابس الثقيلة بعد تشبعها بالماء ربما أعاقت حركة إليزا أثناء محاولتها الخروج من الخزان فخلعتها في محاولة للنجاة. وفي كلتا الحالتين لم يجد المحققون دليلا يشير إلى أن شخصا آخر هو من قام بخلع ملابسها. بعد مراجعة جميع الأدلة وتقارير الطب الشرعي وفحص السموم وإعادة دراسة مسرح الحادث، أغلقت القضية رسميا باعتبار أن وفاة إليزا لام كانت غرقا عرضيا دون وجود شبهة جنائية أو دليل على جريمة قتل عمد. وبحسب الرواية الرسمية فإن ما حدث كان نتيجة تداخل عدة عوامل في وقت واحد. فتاة شابة تعاني من اضطراب ثنائي القطب توقفت عن تناول أدويتها النفسية قبل أيام، دخلت في نوبة ذهانية حادة، اعتقدت أن هناك من يطاردها، صعدت إلى سطح الفندق عبر سلالم الحريق الخارجية، ثم انتهى بها الأمر داخل خزان المياه حيث غرقت. وبذلك رأت السلطات أن القضية لم تكن مرتبطة بالأشباح أو الجن أو أي قوة خارقة للطبيعة، بل كانت مأساة إنسانية مؤلمة انتهت بوفاة فتاة في ظروف مأساوية. ومع ذلك ورغم إغلاق القضية رسميا فإن كثيرين ما زالوا حتى اليوم يناقشون تفاصيلها ويحللون فيديو المصعد إطارا بعد إطار ويطرحون نظريات مختلفة حول ما حدث، لكن حتى الآن لم تظهر أدلة جديدة غيرت النتيجة التي انتهى إليها التحقيق الرسمي. ولهذا السبب لا تزال قضية إليزا لام وفندق سيسيل واحدة من أكثر القضايا الحقيقية إثارة للجدل في العصر الحديث. وقد أعادت هذه القضية اسم فندق سيسيل إلى واجهة الاهتمام العالمي بعد أن كان معروفا بتاريخه المظلم، لتصبح قصة إليزا لام أشهر قصة ارتبطت بهذا الفندق على الإطلاق. ولشدة ما أثارته القضية من اهتمام أنتجت منصة نتفليكس سلسلة وثائقية كاملة تناولت تفاصيل القضية واستعرضت الأدلة وشهادات المحققين والنظريات التي انتشرت على الإنترنت قبل أن تعرض ما توصل إليه التحقيق الرسمي. ورغم مرور سنوات على وفاة إليزا لام لا تزال قصتها تروى حتى اليوم، ليس لأنها قصة عن الأشباح أو الماورائيات، بل لأنها تذكير مؤلم بكيف يمكن أن يتحول مرض نفسي غير المسيطر عليه في المكان الخطأ والوقت الخطأ إلى مأساة هزت العالم بأسره. وهكذا تنتهي واحدة من أكثر القضايا غموضا وإثارة للجدل في العصر الحديث، قضية حيرت الملايين وانقسمت حولها الآراء بين من رأى فيها لغزا لا يمكن تفسيره ومن اقتنع بما توصل إليه التحقيق الرسمي. لكن في النهاية تبقى قصة إليزا لام تذكيرا مؤلما بأن بعض المآسي قد تبدو وكأنها قصص خارقة للطبيعة، بينما تكون الحقيقة أكثر واقعية وأكثر حزنا. والآن جاء دوركم، برأيكم أنتم، هل اقتنعتم بالتفسير الرسمي الذي أعلنته السلطات
أم أن هناك تفاصيل ما زالت تثير الشكوك في هذه القضية؟ اكتبوا آراءكم في التعليقات، فأنا متحمس جدا لقراءة وجهات نظركم ومناقشتها معكم. وإذا أعجبكم هذا النوع من القصص الحقيقية الغامضة فلا تنسوا دعم الفيديو بالضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك في القناة مع تفعيل جرس التنبيهات حتى لا يفوتكم أي فيديو جديد. شكرا لكم على وقتكم، وأتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الرحلة داخل أحد أكثر الألغاز الحقيقية إثارة في العالم. أراكم في الفيديو القادم مع لغز جديد وقصة حقيقية أخرى قد تكون أغرب مما تتخيلون.